نتكلم انا، تسمعوا فيا؟ تفضل. يرحم والديك، والله قست محلات توانسة وليبيين، كنا اخوات من قبل، ليبيا فوق راسنا الكل. وانا راني ما انا عمري ما وصلت بها كلمه، وعمري ماني باش نوصل بها كلمه. البلاد هذيك البلاد اللي وقفت معايا قبل الناس الكل. يرحم والديكم الناس الكل، نطلب السماح، نعتذر، بارك الله فيك الجارح على ال geste هذا الكل، كافيار الكل. عزوا، انت اللي عملته من حقك لانه تغير على بلادك. نحاولوا احنا نصلحوا اللي فات الكل باش الناس ما تزيدش تفتن. وبالله بالله التوانسة اللي في ال live الكل، بالله انا تونسية نحكي معاكم، شوفوا ال geste من الليبيين اللي بدا، بالله حتى واحد فيكم ما عاد يطلع يعمل الفتن اللي تعملوا فيهم. بالله يرحم والديكم، معناها بديتوا بالحرقان وكل شيء، بالله نسكروه، خلينا نرجعوا اخوات، خلينا نرجعوا كيما قبل. والله احنا ما صار حتى شيء، هي ثغره صغيرة صارت، نرجعوا نصليوا على النبي وما صار حتى شيء. وانا نعتذر كضحى، نعتذر من اللي صار الكل. الله يكبر مقدارك، بارك الله فيك. الله فيك انت يا ابن عايشة. رحمه. سلام، عسلامة. ابا رحمه، كيف حالك؟ تسمعوا في؟ عزو، اسمعني، ضحى اختي ما عندها حتى دخل، انا غلطت وقلتها على والله يا ابني التعليقات. مكتوب على اختك انت يا غالية. لا والله لا. مرحبا بعضكم. ما نحبش انا. كل حد يتحمل كلامه. نسألك سؤال يا ابني شوية بس، نسألك سؤال. اسألني. تمام، انت الكلمة هذه تعرفها شنو هي؟ مع احترامي ليك، انت قصدي تعرفها الكلمة هذه شنو هي ولا تقولي في كلامك وخلاص؟ لا لا، انا غلط، سامحني، غلط، من بعد فسروا لي، حتى بابا فسر لي من بعد والله. راه كلمة غير صحيح، محسوبة عليها انا كنيبي راه. يا عزو وراس خويا، يا عزو وراس خويا، يا عزو. شوية بس يا الا ضحى. طفله صغيرة اللي تشوفيها رحمه ديك قدامك، طفله صغيرة ما تعرف والله انا شيء. عفوية وكل والله شيء لا تعرف تحكي لي شيء يا في الشارع. عزو. هبلة انت. والله ما تعرفوني على التعليقات، حبيت. عادي، مية مية، نهدرس معاك كيف ما تدرس معاي. انت خاشه البرنامج قصدي تسولفي وتضحكي والامور طيبه، يعني الكلام الزايد احنا راه واجهنا تعليقات هلبة، لكن الكلمة هي لما تشمل انت راه شخص واحد وتسبيه ولا لقطة ولا كذا، قصدي يطلعوا لك عادي نماذج، راه ممكن ثلاثة. انا ما كنتش عارفه انه هذه تشمل بلد هي. ما وهي هي تنحسب طلعت هيك يعني بيين احنا قالت قبلها. شتمت بلد كم، انا شتمت الناس اللي في التعليقات، يعني انا يبقى من زادة هم اللي كل شتمتيهم. الناس تدعم فيا ليبيا، يعني الجارح محمد كلهم، يعني نحبهم الكل، ما نجيش باش نجي نسب ليبيا، فهمتني؟ وانا تمام. عاود نقولها لكم سامحوني، والتوانسه راهو العيب اللي تعملوا فيه عيب، والكلنا رانا بلد واحد، وراني نحبكم برشا، وسامحني يا عزو كان كبر الله ما مقدارك. صار حتى شيء والله، ما صار حتى شيء، خير. نتكلم انا، تسمعوا فيا؟